السلام عليكم في نوفيل فيديو من ليكسبليكاسيون دو موديل دالجبر واللي غايبان لكم يعني فيديو اللي هو في شكل بارابور لي زوطخ باسكو ما كاين لا لوجيسيال لا مونتاج لا والو ديريكتومون غادي نسجل هذا الفيديو. دونك كيف ما كتشوفوا في العنوان لورون دي ماتريس. دونك لورون دي ماتريس اللي هو واحد البارتي كينتمي للشابيتر نيميرو 1 من هذا الموديل. دونك وهاد البارتي طبقناها في لي كريتير دو دياغوناليزاسيون اللي هو الفيديو اللي قبل، يعني اللي كاين في الشابيتر نيميرو 3. و البليبار بارمي فو يعني سوا في الكومونتير سوا جاتي في البريفي قال لي بلي راه ما فهمتش لورون، ديجا انا ما فاهموش. دونك نحاول ندير لكم هاد البتيت فيديو بوغ انك تعرف كيفاش تجبد لورون دي ماتريس دين مانيير لي فاسيل. يسوفي سولمون كانك تكون تبع معايا لا ميثود اللي درت في لو سيستيم لينيير اللي هي لا ميثود ديليميناسيون دو غوس. يعني ملي كنبغي نرجع اون ماتريس تريانغولار سوبيريور. دونك الا كنتي شديتي معايا هاد القضيه يعني من لي فيديو اللي قبل، دونك كنضمن لك بلي غادي تجبد لورون ديال اي ماتريس كيف ما كانت. دونك كيف قلنا كنعتبروا بلي هذا هو البيفو وكاع لي كوفيسيون تحت منهم خصو يوليو صفر. دونك وهذا ملي كنبغي نردو صفر ديما كنردو صفر بارابور هذا، كذلك ملي نبغي نردو صفر نردو صفر بارابور البيفو ديما. دونك هذا اللي بغيت نردو صفر تنقول واحد، هاد العدد اللي كاين هنا زائد البيفو في تي كتساوي صفر. دونك كنلقى بلي تي شحال كيساوي ناقص واحد. وكنرجع تنقول هذا فين كاين في لا لين نيميرو 2. دونك لا لين نيميرو 2 ناقص واحد يعني ناقص مره واحده لا لين نيميرو 1. دونك لا ماتريس ديالي غتولي على هذا الشكل. دونك لا لين نيميرو 1 ما غاداش تبدل، دونك هذه غيبقى فيها شونجمون. دونك واحد ناقص واحد اللي هي زيرو، ناقص واحد ناقص جوج اللي هي ناقص ثلاثة، جوج ناقص ثلاثة اللي هي ناقص واحد. دونك حتى هذا خصو يولي صفر بارابور البيفو. دونك باش نوبتيميزيو الوقت نديروه في ميم اوبيراسيون. دونك هذا زائد البيفو في تي، دونك غنلقاو ميم اوبيراسيون. دونك غنلقاو لا لين 3 ناقص مره واحده لا لين 1. دونك غتولي هادي هي واحد ناقص واحد اللي هي صفر، ثلاثة ناقص جوج اللي هي واحد، وهنا 4 ناقص 3 اللي هي واحد. دونك نورمالمون صافي البيفو الاول كاع لي كوفيسيون تحت منو رديتهم صفر. دونك كندوز للبيفو الثاني اللي هو ناقص 3. دونك تا ناقص 3 خاص كاع لي تحت منو يولي صفر. دونك هذا غيولي صفر بارابور البيفو ديالو. دونك غنقولو هاد العدد زائد البيفو، يعني زائد البيفو بالاشاره ديالو في تي كتساوي صفر. دونك غنلقى بلي راه يعني واحد كيساوي 3 تي، واحد كيساوي 3 تي. دونك من تي كتساوي واحد على 3 يعني زائد بالضبط زائد واحد على 3. دونك في هاد الحاله تنقول هذا هو اللي بغيت نردو صفر ياك بارابور اللي كاين في لا لين نيميرو 3 بارابور اش بارابور هذا اللي كاين في لا لين نيميرو 2. دونك لا لين نيميرو 3 زائد واحد على 3 لا لين نيميرو 2. دونك لا لين 3 زائد واحد على 3 لا لين 2. دونك لا ماتريس ديالنا غتولي هاد الشكل. دونك لا لين نيميرو 1 ما غاداش تبدل ولا لين نيميرو 2 ما غاداش تبدل. لو شونجمون غادي يكون في لا لين نيميرو 3. دونك هذا زيرو يعني حنا مبغيناش يتبدل غيبقى زيرو. دونك لوبيراسيون اللي غتكون مع هذا ضروري غتعطينا زيرو، غيبقى لنا غير هاد الكوفيسيون. دونك هي واحد ناقص واحد في واحد على 3 يعني هي واحد ناقص واحد في واحد على 3. دونك غتولي عندي هي واحد ناقص واحد على 3 اللي تساوي 3 ناقص واحد على 3 اللي هي جوج على 3. دونك 2 سور 3. دونك في هاد الحالة توت لي بيفو. دونك رجعت هاد لا ماتريس لي تريانغولار سوبيريور. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالي. دونك في هاد الحالة كنجي كنسولك شحال من لا لين كلها زيروات. هاد لا لين واش كلها زيروات؟ لا. هاد لا لين واش كلها زيروات؟ لا. واش هاد لا لين كلها زيروات؟ حتى هي لا. دونك شحال من لا لين ماشي كلها زيروات؟ قلنا 3. دونك لو رون اللي هو كنرمزو ليه ب ار جي، لو رون ديال هاد لا ماتريس ا كيساوي 3. دونك كنشوف شحال من لين، يعني شحال من لين ماشي كلها زيروات. راه واخا يكون زيرو واحد ولا جوج مو بعدا متكونش كلها زيروات. دونك لا لين نيميرو ا ماشي كلها زيروات، كذلك الثاني وكذلك حتى الثالثه. دونك لو رون دو ا ايكالا 3. دونك ناخذ ليكزامبل نيميرو 2. دونك لا ماتريس بي تاهي نحدو لها لو رون ديالها. دونك الا جيتو تشوفوا هنايا دونك خاصنا هذا هو البيفو نعتبروه. نورمالمون البيفو مخصوش يكون كيساوي صفر. وهاد الكا كنت ديجا شرت ليها في ما عرفت في اكزارسيس ولا نيت في الكور. دونك ملي يكون عندك البيفو كيساوي صفر هنا عندك الحق تقلب بلاصه لين مع لين، يعني ترد هاد لا لين الثانيه هي لا لين الاولى والعكس تولي لا لين الاولى هي لا لين الثانيه، اولا تشد لا لين الثالثه تردها بلاصه لا لين الاولى باش يولي يعني البيفو ماشي نيل. وهذا يعني شتي هادي حطيتها هنا دونك هادي غتهزها وتحطها هنا. دونك في هاد الحاله لا لين غادي نردها هي
لا لين 3. دونك ندير شونجمون ديالي. دونك شويه عندي واحد واحد واحد. لا لين نيميرو 2 موقع فيها حتى شي شونجمون، ولا لين نيميرو 1 تولي هي لا لين نيميرو 3. وهنا غادي نعتبر هذا هو لو بيفو، وكاع هادشي تحت منو خصو يولي صفر. ديجا هنا هذا صفر باقي غير هذا، دونك هذا هو اللي بغيت نردو صفر. دونك ناقص واحد زائد البيفو في تي زائد واحد في تي كتساوي صفر. دونك من هنا غنلقى بلي تي كيساوي زائد واحد. وكنرجع تنقول واش هذا هو اللي بغيت نردو صفر؟ وي بارابور اش؟ بارابور هذا اللي كاين في لا لين نيميرو 1. دونك لا لين نيميرو 2 زائد مره واحده لا لين نيميرو 1. لا لين نيميرو 2 زائد مره واحده لا لين نيميرو 1. ولا ماتريس اللي غتولي على هذا الشكل. دونك ناقص واحد زائد، المهم لا لين نيميرو 1 مغاداش تبدل. هنا تولي عندي ناقص واحد زائد واحد اللي هي صفر، جوج زائد واحد اللي هي 3، ناقص جوج زائد ناقص واحد اللي هي زائد واحد، عفوا ناقص جوج زائد واحد اللي هي ناقص واحد. وهنا تولي عندي 0 3 1. دونك هنا عاوتاني نعتبر هذا هو لو بيفو، وخاصها تردو صفر باش تولي عندي لا ماتريس تريانغولار سوبيريور. دونك هذا اللي خاصني نردو صفر، تنقول هو هذا زائد البيفو في تي كيساوي صفر. وغادي نجبد غنلقى بلي راه 3، يعني 3 تي كتساوي ناقص 3، وغنلقى بلي تي في الاخر كتلقى ناقص واحد. دونك اش كنقول؟ تنقول هذا اللي بغيت نردو صفر كاين في لا لين نيميرو 3 بارابور هذا اللي كاين في لا لين نيميرو 2. دونك لا لين نيميرو 3 ناقص مره واحده لا لين نيميرو 2، ولا ماتريس ديالها تولي على هذا الشكل. دونك لا لين نيميرو 1 ما غاداش تبدل، لا لين نيميرو 2 ما غاداش تبدل، هاد الزيرو غيبقى. دونك لوبيراسيون اللي غادي نديروها مع هذا غتعطينا زيرو، غيبقى لنا غير هذا. دونك واحد ناقص واحد اللي هي شحال؟ يعني واحد ناقص واحد هي شحال؟ هي واحد زائد واحد اللي هي جوج. وكنرجع تاني تنقول شحال من لا لين عندي، شحال من لا لين هنا عندي اللي كلها زيروات. دونك هادي ماشي كلها زيروات، وهادي ماشي كلها زيروات، وحتى هادي ماشي كلها زيروات. دونك شحال من وحده ماشي كلها زيروات؟ 3. دونك لو رون ديال بي ايكالا 3. دونك ناخدو لا ماتريس سي. دونك بور لا ماتريس سي، دونك ميم برانسيب كنعتبرو بلي هذا هو لو بيفو، وخاص كاع هادشي تحت منو يولي صفر. دونك هذا خصو يولي صفر بارابور هذا. دونك تنقول جوج زائد واحد في تي كتساوي صفر. دونك تي غادي تلقاها كتساوي ناقص جوج. دونك غتولي عندي ال 2 ناقص 2 فوا ال 1. دونك لا لين نيميرو 1 ما تبدلش. دونك جوج ناقص جوج اللي هي صفر، 6 ناقص 3 يعني 6 ناقص 6 اللي هي صفر، وجوج ناقص جوج اللي هي صفر. دونك هذا خصو يولي صفر بارابور هذا. دونك 4 زائد تي كيساوي صفر. دونك كنلقى بلي تي كتساوي ناقص 4. دونك سكيفي كو ال 3 ناقص 4 المرات ال 1. دونك 4 ناقص 4 هي 0، 12 ناقص 3 في 4 يعني 12 ناقص 12 هي 0، و4 ناقص 4 هي 0. وعاوتاني تنمشي تنقول رديتها بعدا اون ماتريس لي تريانغولار سوبيريور، ما سوقيش في داكشي شنو وقع لي من بعدا، ولات اون ماتريس لي تريانغولار سوبيريور. دونك شحال من لا لين عندي هنا كتساوي 0؟ لا لين الاولى ماشي كلها زيروات، ولكن لا لين الثانيه كلها زيروات، ولا لين الثالثه كلها زيروات. انا اللي كيهمني شحال من لا لين ماشي كلها زيروات؟ وحده. دونك لو رون ديال لا ماتريس سي est égal à 1. ناخدو ليكزومبل نيميرو 4 اللي هو لا ماتريس تي. دونك ميم برانسيب. دونك هذا هو لو بيفو. دونك غتخصو يولي صفر بارابور البيفو. دونك 4 زائد البيفو في تي كتساوي صفر. دونك كنلقاو بلي تي كيساوي ناقص واحد. دونك يعني هذا اللي كاين في لا لين نيميرو 2 ناقص مره واحده لا لين نيميرو 1. دونك غتعطينا هاد الشكل. دونك لا لين نيميرو 1 مغاداش تبدل. دونك 4 ناقص 4 اللي هي صفر، 3 ناقص 3 اللي هي صفر، 2 ناقص 1 اللي هي واحد. دونك كذلك هذا خصو يولي صفر. دونك 8 بارابور البيفو 4 في تي كتساوي صفر. دونك كنلقاو بلي 4 تي كتساوي موان 8. دونك تي كتساوي موان 8 سور 4 اللي هي موان 2. دونك هذا كاين في لا لين نيميرو 3 ناقص 2 فوا لا لين نيميرو 1. دونك 8 ناقص 4 في جوج يعني 8 ناقص 8 اللي هي صفر، 6 ناقص 3 في جوج يعني 6 ناقص 6 هي صفر، وجوج ناقص جوج اللي هي صفر. وكنجي عاوتاني كنسولك ميم سؤال، يعني شحال من لا لين ماشي كلها زيروات؟ لا لين نيميرو 1 راه ماشي كلها زيروات، وحتى لا لين نيميرو 2 راه ماشي كلها زيروات، حيت كاين هنا واحد الواحد. دونك شحال من لا لين ماشي كلها زيروات؟ جوج. دونك لو رون ديال هاد لا ماتريس دي ايكالا 2. دونك نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجايه.